السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم معايا في قناه ديالي منوعات ام يوسف وعبد الرحمن. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم جبت لكم واحد الكيكه منعشه كريمه الحامض ديال المول عاجب، وكنزوقها بالفواكه، كتجي رائعه ومنعشه. اللي بغات تجربها ان شاء الله تبع هذه الطريقه، وكنتمنى تعجبكم هذه الكيكه وتجربوها ان شاء الله ويعجبكم هذا الفيديو. وما تنسونيش بواحد اللايك لهذا الفيديو وبارطاج مع العائله والاصحاب. وكما كتشوفوا هنا راه عندي المول كبير شويه، يعني كبر من المول اللي سبقني وشاركت معكم في ديك الكيكه ديال الليمون. غنحتاج فيه هنا 3 البيضات، يعني داك الكيكه اللي سبقت وشاركت معكم ديال المول العجيب بكريمه ديال الليمون كانت درتها عندي المول صغير، هذا شويه كبير عليه. هنا درت 3 البيضات. ما غاديش ندير ما غاديش ندير جوجات، هنا غندير 3. وغندير كاس الا ربع سنيده قهوه العنبه، وكنديروا كاس الا ربع ديال الزيت. المهم هذا هما القياس اللي غادي نحتاجو في هذه الكيكه. المهم كتجي رائعه البنات، والله الا كتجي زوينه، غير جربوها غادي تعجبكم انا متاكده. يعني كنختلفوا شويه على الكيكه اللي ممكن كنستعملوا. ديروها الكود ديال الوليدات راه كتعجبهم، حتى بالنسبه للوليدات. انا بالنسبه للابناء ديالي وليداتي ما كيبغيوش الفواكه، حاولت انني ندخلهم في ديك الطورطه مع ديك الكريمه الحامض باش يقدروا ياكلوها. الصراحه وكالين ليا شويه البنه شويه التفاح، واللي كاين عندكم كيف انا اللي عندي في الدار نستعملو الزينتي. نتوما ديروا اللي موجود عندكم. المهم هنا كما شفتوا راني كنضرب البيض، درت 3 البيضات ثم وضعت في كاس الى ربع ديال السكر سنيده، واحد القبيصه ديال الملح. كنضربوه مزيان حتى كيولي عندنا داك الخليط. كيبدا البنات كنبقاو نضربوا في البيض مزيان حتى كيولي عندنا داك الخليط بيض، يعني كيبدا يبيض. عاد باش غنضيف المكونات اخرى. كندير دابا قشور ديال الليمونه محكوكه، درت كما قلت لكم 3 البيضات وكاس الا ربع ديال السكر سنيده ديال بعباره العنبه، وعندي كاس الا ربع ديال السكر ديال الزيت. كنضيف المكونات وانا كنبدا نقول معاكم وكنخلط. كما كتشوفوا بحال هكا. عندي كاس الا ربع ديال البرتقال. يمكن لكم تضيفوا غير كاس ديال دانون ديال فاني. انا حيت الطورطه غندير بكريمه الحامض، ولكن ضروري قلت غنضيف هاد الكويس نص كاس ليمون في بلاصه حتى هو كيعطي واحد المذاق زوين. دابا عندي 3 الخمارات غنضيفهم. هنا غنحطهم على جنب حتى غنضيفهم مع الدقيق. دقيقه البنات حسب الخليط. كنغربلوه. نضيف هاد القميشه تاع الخميره. وكنبدا نخلطهم.
الخليط اللي كنحصلوا عليه بحال هكا. غندهن دابا المول ديال الطاوه ونرجع معاكم. دابا البنات كما كتشوفوا راني دهنت الطاوه ديالي مزيان. المهم انا غندخلها طيب ومن بعد نرجع باش نصاوب معكم الكريمه ديال الحامض وغادي نزينو بشويه تاع الفواكه. كتجي الصراحه الطورطه واعره وزوينه. هاد الكيكه ديال مول العجين كتجي غزاله بهاد كريمه الحامض والفواكه اللي غنزوقوها بهم ان شاء الله. دابا غنصاوب معكم الكريمه ديال الحامض اللي غنديرو في هاد الكيكه ديال المول العجين. عندي هنا كاس ديال عصير الحامض، يعني حساب العباره العنبه شي كاس وربع ديال العصير الحامض. انا غنحاول نحيد ليه ديك الزريعه ديالو. هانتوما البنات كما كتشوفوا، يعني من الاحسن تصفيوه. انا هنا راه ما صفيتوش، غير كنحاول نهز غير دوك الحبيبات ديال الحامض الزريعه صافي. المهم كتشوفوا ها هو عندي هنايا قشور ديال الحامضه محكوكه، عندي هنا خنيشه تاع الفاني كنسمو بها، عندي هاد الفلو ديال الفاني كما كتشوفوا البنات. يمكن لكم ما ديروش الفلو الفاني، ديروا غير مايزينا، معلقه كبيره مايزينا ومعلقه صافي ومعلقه صغيره تاع الدقيق صافي تكتفيو غير بهم. انا قلت ندير هذا الفلو كيعطي ريحه ديال الفاني، كيعطي واحد المذاق زوين مع هذا الحامض كيتواتى معاه. المهم البنات هادشي اللي ضفت، وغنضيف دابا واحد 3 معالق تاع السنيده كبار ولا 4 على حسب الذوق، حيت الحامض كيكون شويه حامض راكم عارفين. وعندي معلقه ديال الدقيق مع مراش مع دايرين داك الفلو صافي. غنحرك هادشي مزيان البنات وغنضيفو فوق نار متوسطه وانا كنستعمل في التحريك صافي. ومن بعد ملي غنجبد الكيكه ديالي راه غادي نخوي فيها، انا غادي نشاركها معكم ان شاء الله. المهم البنات كما كتشوفوا الكيكه ديال من طابت كتجي اسفنجيه رطبه بزاف، وانا الكريمه هي فاش طابت لي ديال داك الحامض كتجي بنينه وزوينه. ومن الاحسن البنات هنا راه مكثرش شويه سنيده حيت حنا ما كنبغيش حنا الحلاوه بزاف، او اصلا غندير فيها الفواكه. نتوما من الاحسن ديروا فيها كاس ديال صغير ديال السكر سنيده باش كيجيكم المذاق هو هذاك. المهم هنا بعد ما كبيت الكريمه باقا سخونه عندي هنا. المهم الكيكه راه بارده، دابا غنزينها بشويه الفواكه. نتوما كتزينوا بالفواكه اللي عندكم. انا عندي هنا شويه تفاح، شويه البنان، شويه تاع الليمون. يمكن لكم ديروا الحامض حتى هو، او غندير طريفه الحامض. نتوما يمكن لكم ديروا غير الحامض والتفاح ولا اللي بغيتو اللي عندكم موجود ديروه، ولا تخلوها غير بحال هكاك. انا بغيت نزينها بهكا على حساب الوليدات ياكلوا حتى شويه تاع الديسر مزيان ليهم. المهم كفكره نبدلو كيما الموالف اللي كنديرو صافي. نتوما كديروا اللي بغيتو، التزيين كيبقى اختياري. كتجي بصراحه الكيكه منعشه وزوينه. المهم نخليكم معكم هذا الفيديو، ولا عجبكم الفيديو البنات ما تنساونيش مع البارطاج مع العائله والاصحاب، واللايكات لهذا الفيديو والتعاليق الزوينين المحفزه اللي الصراحه كيشجعونا. الصراحه كيعجبني الحال بزاف فاش كنلقى شي تعليق زوين، يعني كيشجعني الصراحه.
المهم هنا كما كتشوفوا راه كنحاول نستف هذيك الفواكه اللي عندي. التزيين كيبقى اختياري، يمكن لكم ديروا اللي بغيتو، كتزوقوا كما بغيتو. انا هذيك الفكره شاركتها معكم وصافي. واللي ما مشاركاش البنات في هاد القناه ديالي تشارك فضلا وليس امر، وتفعل الجرس باش يبقى الجديد ديالي ان شاء الله كله يوصلها. المهم البنات انا كنستمر بحال هكا، كنحاول ندير داك الليمون شرائح وداك البنان حتى هو كنحاول. الكريمه حتى انايا درت هاد الفواكه على الكريمه وهي باقه، يعني من الاحسن خليو الكريمه حتى تشد في راسها تتبرد، ديروها في الثلاجه حتى تبرد. هذا باش تزينوها بالفواكه، حيت دابا ما كتهبط ليا داك الفواكه، هبطوا ليا وسط الكريمه، يعني ما لقيت شويه صعوبه فيها. ولكن نتوما حاولوا انكم تخليوها تدخل الثلاجه عاد باش تزينوها باش كتاخذ الشكل اللي بغيتو. المهم انا غنستمر بحال هكا ونرجع معكم ان شاء الله ملي نكمل. المهم البنات كما كتشوفوا انا هنا ساليت التزيين ديال الطورطه ديالي. هاد الكيكه المول العجيب بكريمه الحامض والفواكه كتجي منعشه ولذيذه بزاف. الصراحه الكيكه كتليق في الصيف حيت راه منعشه بهذيك الفواكه وديك كريمه الحامض، يعني كتعطينا واحد الانتعاش زوينه الصراحه. المهم انا بغيت نشاركها معكم، وكنتمنى الا عجباتكم دعموني ودعموا لي القناه ديالي وتعملوا بارطاج، وشكرا على المشاهده.